عليكم بنات، جيسبر كو زالي بيان. اللي اول مره يشوف لا فيديو ديالي ولا لاشين ديالي سميتي غيتا. ان شاء الله غادي ندير تو سكي لايف ستايل، فواياج، فاشن، ميك اب، كاع داكشي اللي متخصص بينا حنايا البنات. اليوم لو سوجي ديال لا فيديو غيكون سبيسيالمون باك تو سكول اولا الناس اللي مقبلين على الدراسه في الجامعه. جيت نشارك معكم الاكسبيريونس ديالي الصغيره، كنتمنى انها تفيدكم، حيت انا في هذا الوقت العام اللي فات كنت كنقلب على فيديوهات باش نشوف شنو هي لافاك، شنو خاصنا ندير ليها، كيفاش دايره القرايه، واش ديك الهضره اللي كنسمعوا ديما من عند الناس بصح ولا ماشي بصح. اليوم جيت نشارك معكم التجربه ديالي وجيسبر تنفعكم في شي حاجه ولو بسيطه. الوغ الفيديو ديال اليوم غادي تكون فيها دو بارتي. لا بارتي الاولى غنهضر لكم شويه على لافاك، شنو هما الظروف ديال القرايه، شنو كاين، وكيف ما عارفين نتوما كاملين كنسمعوا بزاف ديال الهضره من عند الناس على الجامعه وعلى ديك لا ريبوتاسيون ديالها. غادي نجي نقول لكم الراي ديالي الصريح في داكشي، وداكشي واش اللي كنت كنسمعو بصح لقيتو هو هذاك ولا لا. ولا بارتي الثانيه غادي نقول لكم انا شنو كندي معايا في الصاك ديالي اللي ملي كنكون غاديه لافاك. الوغ نبداو باول حاجه هي الهضره ديال الناس. انا قبل ما ندخل لافاك كنت ديما كنسمع ديك الهضره ديال لافاك ما فيها قرايه غير تفليه، هادي جو بونس راه كاع الناس كيسمعوا نفس الحاجه. ولكن من دخلت كنتصدم بلي هذاك الشيء اللي كيتقال مبالغ فيه، ماشي ما كاينش، ولكن ماشي عاوتاني 100% داكشي اللي كيقولوا الناس هو اللي لقيت تماك. بالعكس داكشي عادي. النصيحه اللي نقدر نعطيكم هي اللي غادي لتماك باش يقرا راه غادي يقرا وغادي يدير مجهود راسو بحال في اي بلاصه، ولكن اللي غادي لتماك باش يتفلى وباش يتبع واحد الطريق واحده اخرى راه سا سي سور غادي يلقى غير داكشي ديال التفليه وغادي يتبع الطريق ديال التفليه. الوغ ما تسمعوش الناس وما يبقاش فيكم الحال وتقولوا لا انا غادي ندير غير لافاك، حيت كيف ما عارفين كاينين بزاف ديال الناس كنجيبوا دي مونسيون، كيجيبوا نقاط مزيانه. نقدر نقول لكم ليكزامبل ديالي، انا خديت الباك ب مونسيون بيان، واخا هكاك دفعت لي زيكول وكل شيء وما جابش الله. جاوني دي زيكول في لي ليست داتونت وكاينين اللي تقبلت فيهم وكانوا المدن بعاد، دونك بقى لي الاختيار الوحيد هو الجامعه. صافي توكلت على الله وقلت ندخل، ما عندي حتى شي حل اخر، والحمد لله داز العام الاول. دابا انا ان شاء الله العام الثاني وداز كلشي مزيان. العام الاول داز مزيان، كيكونوا دي ماتيير ديال الانتروداكسيون ديال ليكونومي. واحد القضيه واحده اخرى، الناس اللي غادي يكونوا خداو ان باك اس في تي ولا فيزيك ولا سيونس مات ولا اللي كان وما كانوش ايكونومي ما يتخلعوش، ما يقولوش انا ما غنديروا والو، لا الاخرين اللي عندهم باك ايكونومي غيكونوا فايتيننا. نو با دو تو، هادشي ما كاينش. بالعكس ملي كنمشيو لتماك راه كيكونوا شي وحدين عندهم باك ايكونومي وكنكونوا حنايا بحال مثلا انا كان عندي ان باك بي سي، كنمشيو لي بروف كيتعاملوا بطريقه عاديه، ماشي كيسبقوا لدرجه انك انت ما غادي تفهم حتى شي حاجه اللي كنتي ما عندك حتى درايه بهداك الشيء، وعاوتاني ماشي كيبسطوا، كتقرا بان نيفو اللي هو كاين عادي. تقدر تمشي انت تقلب دير دي ريشيرش دونك نتايا مازال ما عندكش واحد المعرفه الكبيره على هذاك الدومين، تمشي دير دي بتيت ريشيرش. الا ما فهمتيش شي حاجه كتمشي كتنوض عند البروف في الاخر ديال لا سيونس كيقدر يعاونك، كتمشي كتاخذ كتوبه. وما حدي مفكره واحد الحاجه على الكتوبه، الا كانوا عندكم شي مكتبات حدا لافاك ديالكم تقدروا تجيو تقيدوا فيهم، تيكون فريمون واحد الثمن اللي رمزي. في هذه اللي حدانا في الاكسبريس صوت ديال الترين، الا سمعتوا شي صداع هذه ديال الطريق جديده كاينه مكتبه ديال السقاط، كتمشيو وكتقيدوا وكتعطيوهم واحد الثمن اللي فريمون بسيط، وكتبقاو مره في السيمانه كتمشيو كتاخذوا كتاب اللي بغيتوه كتقراوه في السيمانه، كتاخذوا عليه واحد النظره وكتمشيو كترجعوه وكتاخذوا واحد اخر، وهي هكا. دونك كتنمي واحد الفكره على داكشي اللي عندك وداكشي اللي باغي تقرا.
وهادشي اللي كاين. دونك هذيك القضيه ديال انا ما عنديش باك ايكونومي لا راه غادي نلقى مشكل، وهذا لا راه ما كايناش. اللي باغي يقرا راه غادي يلقى دي موين باش يقرا وصافي. اون اوتر شوز، الحاجه الثانيه اللي بغيت نقول لكم هي ما تخليوش راسكم منعزلين. ماشي تدخلوا نتوما ما كتعرفوا حتى واحد، معنين كنعرفوا ان من ورا الباك ما كيبقاوش صحابنا ديما هما اللي غادي نمشيو نديروا كاملين نفس الحاجه، كل واحد كيدير حاجه. دونك كنتفرقوا، ما تبقاوش منعزلين على راسكم. ديروا دي زامي، شوفوا الناس، هضروا. علاش؟ حيت كل واحد تيعطيك اون انفورماسيون كتقدروا في لا بيريود ديال لي زيكزامان تبريباريو بجوجكم ولا بجوج ولا ثلاثه، وهذا كديروا واحد ليكيب اللي زوينه، واحد الجروب اللي كتقدروا تقراو بجوج و ان ميم طون ما كتحسوش بداك الملل وتمشيو بوحدك وكتجلس بوحدك وهادي وهادي وهادي. صافي هادشي اللي كاين. واحد لوطر بوين هو ديال لي كلوب اسوسياتيف. لا كانوا عندكم دي كلوب اسوسياتيف في لافاك ديالكم، نيزيتي با سيروا خذوا دي انفورماسيون عليهم ودخلوا. علاش لا؟ كونوا دي ممبر، كيمكنكم انكم تقدروا تبداو تاخذوا الهضره قدام الناس، ما تحشموش. تقدروا ديروا دي زيكسبيريونس لي جداد، ديروا دي زاكسيون كيمشيو عند ناس ما بحالهمش، كتجمعوا. المهم كتاخذوا بزاف ديال لي زيكسبيريونس اللي كتكون زوينه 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 بزاف. ومن هانيت ما كتبقاوش غاديين غير في ديك الطريق ديال قرايه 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 قرايه، كديروا بزاف ديال الحوايج وحدين اخرين. الوغ كيف ما قلت لكم كتدخلوا لي كلوب اسوسياتيف، كديروا بوكو ديكسبيريونس، كتشوفوا الناس جداد، كتلاقاو مع ناس جداد، كديروا حوايج جداد. ما كتبقاوش غاديين غير في ديك الطريق ديال القرايه اللي تقدر تجيب لكم شويه ديال الملل. كديروا دوطخ اكتيفيتي اللي كيرجعوا عليكم بشي حاجه اللي هي مزيانه. الوغ بالنسبه لا روتين راه بحال اي مدرسه واحده اخرى، غادي يكونوا عندكم دي كور ساعتين في النهار، اما ساعتين اما 4 سوايع على حسب لو سيمستر، على حسب لا ماتيير، على حسب. هو لو ماكسيموم بالنسبه لي دوزت انا هو 2 كور بار جور. كتكون خفيفه ظريفه، كتمشي كتقرا ساعتين، كتكون عندك واحد لا بوز ديال 30 مينوت، ومن بعد كتقرا ساعتين واحده اخرى وصافي. اما صباح اما عشيه، اما يقدر يكون عندك غير ساعتين في النهار وصافي. منين مشيتي لافاك كتمشي لا بيبليوتيك، كتبريباري مع لي زامي ديالك، كتعاودوا تراجعوا داكشي اللي دار معكم البروف، كتشوفوا لا عندكم دي كيسيون تبارطاجيوهم بيناتكم، وكل واحد كيقول ليدي ديالو وصافي. هادشي اللي كاين. بالنسبه للماكله تقدروا توجدوها في الدار، تقدروا توجدوها في الدار ديالكم وتديوها معكم ترونكيل، تجلسوا في شي بلايصه وتاكلوا. اولا تماك راه كاينين بزاف ديال لي سناك ولا اللي كيبيعوا دي ساندويتش، كل واحد على حسب داكشي اللي بغا وعلى حسب هذاك الشيء اللي في الاستطاعه ديالو. صافي كنظن باللي ساليت كاع داكشي اللي عندي ما نقول، داكشي كامل اللي تفكرت دابا. اللي عنده اي سؤال ولا بغى يعرف اي حاجه واحده اخرى نيزيتي با كتبوا لي في لي كومونتير وانا نجاوب اي واحد على حسب هذاك الشيء اللي عارفه حتى انايا. دابا ندوزو لا بارتي الثانيه ونوريكم هذه غتعجب سورتو البنات شنو غادي يكون عندي في الصاك ديالي باش نمشي لافاك. الوغ اول حاجه غنلقى لا تروس ديالي، انا باقا كدي معايا لا تروس وكنحطها نورمال بحال الدراري الصغار. غتلقاو فيها هادشي باقي جديد حيت شريتو لاني بروشين ماشي ديال داك العام. هادو دي ستيلو اون كولور، دي ستيلو اون كولور فاش كتنظموا الدفتر ديالكم وكيعطيكم واحد لونفي انكم تمشيو تراجعوا فيه وتقادوه. هادو لي فلوريسون لي ماركور، كتكون شي حاجه خصك ترجع ليها تعقل عليها ولا شي حاجه اللي كتكون مهمه راكم عارفين لاش كيصلاحوا. هذا ان اوتر باك اللي فيه السيلوات ديال اللي كنكتبوا بهم زرق احمر خضر وكحل. ان ريغل وقلم. الوغ هادشي اللي عندي في لاطروس ديالي. ابخي كنلقاو
كتقرا هاد الماء. انا في الاول ما كانش عندي هادي ديال الزاج، كنت كل صباح كنمشي وكنشري قرعه ديال الماء جديده، كل صباح كنمشي كنشري قرعه ديال الماء. وهذاك الشيء ماشي كل نهار تبقى تشري قرعه، كل نهار تشري قرعه، راه بزاف. وتا هذوك ديال البلاستيك اون فوا كتستعملها اكثر من جوج ديال المرات كتولي تطلق لك في الماء الريحه خايبه والمذاق ديال البلاستيك. دونك مشيت خديت هذه من مرجان، كانت رخيصه 25 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. كنعمر فيها في الصباح الماء وكتبقى ليا كيبقى حتى المذاق ديالو مزيان وكلشي. من بعد عندي البوشيط ديال النضيضات ديالي، انا عندي هادو كنديرهم غير في البعد ملي كنبغي نشوف شي حاجه اللي بعيده بزاف. دونك ضروري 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 عندي في الصاك. عندي هذا ان بتي بارفان كولونيا ديال الدراري الصغار، فريمون جادور الريحه ديالها. بعض المرات كنبغي نديرها هكا شويه ولا هذا، ديما كتكون عندي في الصاك مع صغيره وفيها الريحه كتحمق. ابري عندي اون بتيت كريم، اما هادي اما لوطخ ديال نيفيا بوغ لي مان، ولا بعض المرات كتبغي تشم ريحه زوينه ولا هذا كديرها من بعد الماكله ولا شي حاجه. الوغ دابا غندوز للكتوبه وداكشي ديال القرايه. عندي هنايا كالكولاتريس بيان سور، عندي ان تو بيتي ديكسيونير، واحد ديكسيونير اللي هو صغيور بحال ما فهمتش شي كلمه ولا شي حاجه. هذا صغيور ما كياخذش بلاصه بزاف وفريمون خفيف، دغيا كنهزو كنقلب وصافي كترجعو للصاك. عندي هاد لو بتي نوت بوك اللي كندير فيه لي نوت ديالي، شي حاجه بغيتها نكتبها نعقل عليها، ماشي في الدفتر الكبير. هذا زويون مكتوبه فيه نوت بوك ديالي، وهنايا ديزيس نوت بوك ديال غيتا. هذا كنت لقيته في لا بوكس ديال زين دو بوكس. ابري عندي هاد لو بتي كايي كنت خديته من مينيسو 2 à 25 درهم، حتى هو كندير فيه لي نوت ولا لي بريباراسيون. ماشي كلشي كنديروه في الدفتر الكبير، الدفتر الكبير كيبقى غير ديال لي كور وديال داكشي اللي كيقول البروف ولا داكشي اللي كتكتب من عند البروف. الوغ عندي هذا الكتاب ديالي اللي كنكتب فيه الدروس، داكشي اللي كيقول البروف كيكون هكا مقسم شحال عندك من ماتيغ، كل بارتي كتكتب فيها شويه، حسن ما كل دفتر تشدو ديال اون ماتيغ غادي يجيك ثقل. وبعض المرات كيكونوا عندنا دي كور دو راتراباج كيجيو كيقولوا لنا راه غتقراو هاد الماده هادي، هذا كتكون جامع فيه كلشي وبلا كل مره كتجي كتهز كتاب جديد. تقدروا تاخذوا هادو كيكونوا كيتباعوا غالبا في المكتبات اللي كيكونوا حدا لافاك. بالنسبه للوكا ديالنا حنايا كاين واحد المكتبه اون فاس مع لافاك كتبيع هادو ديال كل عام على حسب شحال من ماتيغ عندك. سينو تقدروا تاخذوا ان روجيستر اللي هو عادي وتقسموا على حسب داكشي اللي بغيتو، على حسب كيف ما بغيتو نتوما. الوغ صافي هادشي اللي كاين في الصاك ديالي اللي كندي معايا لافاك. وبيان سور كاينين شي حوايج كيتزادوا كيتنقصوا على حسب شنو كاين، بحال بارابلوي الوغ هادشي اللي كاين في الفيديو ديالنا ديال اليوم. الا كانوا عندكم دوطر كيسيون ولا دي بروبوزيسيون ديال دي فيديو اللي بغيتو ندير لكم جو سوي لا. حتى انايا كنت داك العام كنقلب على دي فيديو بحال هكا باش نشوف دو كوا يساجي، كنكونوا يلاه داخلين مخلوعين ما عارفين شنو كاين. داكشي علاش قررت ندير لكم هذا الفيديو. نتمنى يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا شي شويه. الا عندكم كاع الاقتراحات ولا شي اسئله كيف ما قلت لكم نيزيتي با خليهم ليا في لي كومونتير. بارطاجي الفيديو ديالي الا عجبكم مع لي زامي ديالكم تا هما الا كانوا غيدخلوا لافاك ولا كانوا غادي يحتاجوا بحال هاد لي زانفورماسيون. ونتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله. سي يو.